السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة جديدة سهلة وبسيطة لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل أو بلوزة أو كارديجان أو شنطة نقدر نكون بيها أي حاجة ممكن نستخدم فيها مربع. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين وحدتنا سهلة وبسيطة بنستخدم فيها 3 ألوان. الألوان الداخلية اللي هو لون السطر الأول والسطر التاني تقدري تستخدمي بقايا الخيوط المتاحة عندك بكل الألوان المتاحة عندك. أما بقية السطور بتكون بلون واحد، وطبعا تقدري تحدديه أبيض أسود أوف وايت، أي لون انت حباه زي ما انت عاوزة تشتغليه زي ما احنا هنشغله مع بعض النهاردة. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. اول حاجه ببتدي اعملها هي دائره سحريه، وبداخل الدائره السحريه بشتغل غرزه كلاستر مكونه من 2 عمود بلف. بنسيب مسافه من الخيط، وعلى 2 من الاصابع او صباع واحد ببتدي الف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام. بجيب الخيط مش جنب بعضه، لا بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحيه التانية. اتكون عندي هنا حلقتين، هدخل تحت الحلقه الاولى واسحب الحلقه التانية من تحت والف ايدي واحده واحده خرج الخيط من على ايديا، واتاكد ان طرفين الخيط داخل الدائره السحريه. طرف خيط البداية بتحافظي عليه اقفلك الدائرة السحرية في النهاية. اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. قبل ما تشتغلي اقفلي الدائرة السحرية، بيكون عندك على الابرة حلقة، اسحبي الخيط واخرجيه منها. طيب انا دلوقتي محتاجة ان انا اشتغل غرزة كلاستر، وارتفاع غرزة الكلاستر ببتديها طبعا ب3 سلاسل. هعتبر السلسلة اللي انا قفلت بيها الدائرة السحرية دي واحدة منهم، يعني هكمل عليها كمان 2. وهبتدي ادخل اشتغل غرزة عمود بلفة واحد. طيب ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بسحب الف الخيط على الابرة مرة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، بدخل اسحب الخيط واخرج معايا كده 3 حلقات. بما اننا دي اول غرزة كلاستر فهبتدي اشتغل العمود بشكل طبيعي، ان الف الخيط واخرج من حلقتين وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين الباقيين. وبعتبر ال3 سلاسل والعمود دول اول غرزة كلاستر. هاخد سلسلتين مسافة 1 2، وابتدي اشتغل تاني غرزة كلاستر بس بشكل طبيعي بقى بطريقة غرزة الكلاستر. الدائرة السحرية واسعة، شدي خيط البداية شوية، ضيقي المركز او السنتر زي ما انت عاوزة. هلف الخيط، هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات. هسحب الخيط واخرج من حلقتين بس 1 2. اما الحلقة الاخيرة هخليها معايا على الابرة بالاضافة للحلقة الاساسية. تاني عمود هلف الخيط، هدخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين بس 1 2، واخلي الحلقة الاخيرة من العمود. اصبح كده معايا الحلقة الاساسية وحلقتين العمودين اللي اشتغلناهم لغاية نصهم. هسحب الخيط واخرج من ال3 مع بعض. بعد كده هاخد سلسلتين مسافة 1 2. بكرر ده كمان مرة معاكم. بلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. الف الخيط، ادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. 3 حلقات على الابرة، اسحب الخيط واخرجي منهم ال3 مع بعض. سلسلتين 1 2، وبروح اكرر لغاية ما بيكون معايا 8 غرزة كلاستر مكونة من عمودين. هكمل السطر بتاعي وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني كده بقى معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 غرزة كلاستر. خيط البداية ابتدي تسحبيه، خلاص شديه، اقفلي مركز او ضيقي مركز او سنتر الدائرة بالشكل ده. هبتدي انا خلاص السطر الجاي مش هشتغل على اعمدة، فبالتالي بروح للغرزة الاولى فوق حرف الفي، بدخل ومعايا كمان خيط البداية واسحب بغرزة منزلق سليب ستيتش. ابتدي اغير اللون للون الجديد. هجيب اللون الجديد، بسيب منه مسافة تسمح لي طبعا ان انا استخدمها ابرة التنظيف بعد كده الضمع فيها، وابتدي انضف الخيوط خلف الشغل. بلف الخيط بالشكل دوت حلقة على الهواء، وبعد كده بدخل فيها اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في العقد البداية. هسحب الحلقة باللون الجديد من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة، وبسحب الخيط اللي انا كنت بشتغل بيه بشده كويس. كل الخيوط اللي انا مش هستخدمها، لو مش هنضف بإبرة التنظيف عفوا، بسحبهم معايا خلف الشغل. تعالى اوريكم بردك بنشتغل عليهم ازاي. بمشي بمنزلقة سليب ستيتش لغاية السلسلتين زي ما احنا شايفين. هبتدي فوق كل سلسلتين بيقابلوني اشتغل 3 غرزة عمود بلفة. نرتفع 1 2 3، وهعتبرهم اول عمود بلفة معايا. هنا بشتغل اعمدة كاملة يا بنات، يعني العمود لاخره. وابتدي اشتغل كمان عمودين في نفس الفراغ. 1، الف الخيط، بدخل فراغي ومعايا كمان على الابره اهو الخيوط اللي بخفيها معايا كلها. اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اسحب واخرج من حلقتين. هنبتدي نروح للفراغ اللي بعده. هلف الخيط، هسيب الكلاستر مش هشتغل فيها، هروح للسلسلتين واشتغل 3 عمود. 1 2
تالت. وبكرر بسيب غرزة الكلاستر اللي تحت وبروح للسلسلتين اشتغل 3 عمود، في كل سلسلتين بشتغل 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين اشتغلنا في كل فراغ في سلسلتين 3 عمود بلفة. هبتدي امشي بمنزلقة فوق اول عمود وكمان تاني عمود اهو، 3 سلاسل انا تجاهلتهم تمام. هبتدي اغير اللون باللون الابيض وابتدي بقى ايه اشتغل بداية نهاية القطعة. نقفل عقدة بداية ونسحب الابيض من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة، وهمشي بمنزلقة لغاية المكان اللي هو ما بين كل 3 عمود و3 عمود بمنزلقة. هبتدي في المكان دوت ارتفع 1 2، تعالوا نخليهم سلسلتين بس ونشتغل عمود بلفة كامل. السلسلتين دول هعتبرهم سنادة فقط لا غير، يعني مش معايا من العدد كأنهم مش موجودين. اشتغلت كده في الفراغ اللي فوق دوت عمود بلفة عادي. هبتدي الف الخيط على الابرة، وشايفين غرزة الكلاستر اللي كنت شغلاها تحت هنزل ادخل فوقيها واسحب الخيط واخرج. بسم الله الرحمن الرحيم. واسحب الخيط لفوق لاني بشتغل غرزة عمود بلفة ساقطة. اسحب الخيط واخرج من حلقتين واسحب من حلقتين وارجع الف الخيط، وتاني في نفس الفراغ اللي هو ما بين التلاتة عمود والتلاتة عمود من فوق كده مش من عند غرزة الكلاستر ادخل اشتغل عمود بلفة عادي. يعني واحد عادي. بصوا الفراغ ده يا بنات، الفراغ اللي هو بيكون ما بين كل 3 عمود و3 عمود بشتغل فوق الفراغ عمود بلفة عادي، وانزل تحت اشتغل عمود ساقط وارجع فوق اشتغل عمود عادي. هنتجاهل ال3 عمود مش بشتغل فوقيهم خالص. تمام. بروح بقى للفراغ اشتغل عمود بلفة عادي، عمود بلفة ساقط على غرزة الكلاستر اللي عندي تحت، وبسحب طبعا الخيط لفوق عشان يديني الشكل ده، وارجع فوق الفراغ اللي فوق عمود بلفة عادي. وفوق كل فراغ ما بين 3 عمود و3 عمود بكرر عمود بلفة فوق الفراغ، عمود بلفة ساقط فوق الكلاستر اللي تحت، ارجع تاني فوق الفراغ اللي فوق عمود بلفة عادي، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر ابتدي اروح فوق اول عمود اشتغلته واقفل بغرزة منزلقة. هنبتدي نشتغل فوق كل فراغ يقابلني غرزة عمود بلفة. هرتفع سلسلتين 1 2 ومش بعتبرهم اي حاجة خالص من العدد، دي مجرد سنادة بس توصلني لارتفاع مقارب للغرزة اللي بشتغلها. هشتغل فوق الغرزة الاولى عمود، والغرزة اللي بعدها كمان عمود، الغرزة الثالثة عمود. وصلت للمكان اللي هو ما بين ال3 عمود وال3 عمود. هبتدي اروح اشتغل في الفراغ ده، بس مش الفراغ دوت، هنزل للعمود اللي في المنتصف اللي هو رقم 2، يعني اسيب اول واحد وتاني واحد واللي في المنتصف ده بنزل من تحته واشتغل الزاوية بتاعتي مكونة من عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ. كده 1 2 2 سلسلة 1 2 كمان مرة في نفس الفراغ 1 2. طيب كده خلصنا زاوية من الزوايا. هبتدي اروح اشتغل على ال3 عمود اللي هما باللون الابيض، 3 عمود زيهم 1 2 3. طيب الفراغ اللي جاي مش هشتغله زاوية المرة دي، يعني انا بشتغل فوق يعني غرزة من ال3 دول، مرة بشتغل فوقيها زاوية مرة ما بشتغلش، مرة بشتغل زاوية ومرة بشتغلش زاوية لا زاوية لا. طيب هنا طب انا مش هشتغل زاوية رنده، هشتغل ايه؟ هشتغل عمود بلفة 1 فوق العمود اللي تحت بردك في المنتصف. انا شغلت الفراغ بس بعمود 1 زي اي ايه مكان بشتغل. هبتدي اشتغل بقى على الاعمدة ال3 3 عمود زيهم 1 2 3. احنا قلنا مرة بنشتغل عمود ومرة بشتغل زاوية مكونة من عمودين سلسلتين عمودين. هلف الخيط في العمود اللي في المنتصف تاني عمود، ابتدي اشتغل عمودين 1 كمان مرة 2 سلسلتين 1 2 وكمان مرة عمودين 1 2. زي ما احنا شايفين كده تحول الشكل معايا
من شكل دائري الى شكل مربع. دي زاوية كده من المربع، ودي اعمدة عادي خط مستقيم اهي، وعندي هنا زاوية تانية. ابتدي اشتغل فوق كل عمود عمود يقابلني، او كل غرزة تقابلني عمود. هنا هبتدي اشتغل عمود واحد زي المكان اللي هنا بالظبط. هنا ابتدي عمود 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 فوق التلاتة. فوق المكان اللي جاي دوت هيكون زاوية فيها عمودين سلسلتين عمودين، وهكذا. فوق كل غرزة بتقابلك بتشتغلي عمود، مرة بشتغل زاوية ومرة ما بشتغلش زاوية. تمام؟ يعني المكان هنا هشتغل عمود بلفة واحد، المكان هنا هيكون زاوية فيها عمودين سلسلتين عمودين. هنا عمود واحد، هنا زاوية، هنا عمود واحد. بكمل بقى السطر بتاعي كله لغاية ما اخلص السطر وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بنروح لأول عمود بقفل فوقيه بغرزة منزلقة. طيب تعالوا بقى نبتدي نحسب حسبة كده. انا معايا كده في كل مجموعة من المجموعات، يعني كده مجموعة كده مجموعة كده مجموعة كده مجموعة، بيكون معايا كام عمود؟ تعالوا بصوا كده من اول الزاوية: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هنعتبر العمود ده فوقيه سلسلة، وده عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة. تمام؟ تعالوا في المكان اللي احنا بنشتغل فيه هنعتبر دي سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. هنا سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة. يعني احنا عايزين دلوقتي سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. دي مكان سلسلة، يعني هنمشي بمنزلقة لغاية المكان اللي جاي. هنا عمود سلسلة عمود، صح كده سلسلة، وارتفع سلسلتين واشتغل في نفس الفراغ عمود بلفة واحد. وبعد كده سلسلة هسيب تحتها فراغ واروح في الفراغ اللي بعده اشتغل عمود، واخد سلسلة هسيب العمود الاخير واروح هنا في الزاوية اشتغل عمود سلسلتين عمود. تمام؟ نرجع ناخد سلسلة هسيب عمود واشتغل في العمود اللي بعده عمود كده عمود واحد، اخد سلسلة هسيب عمود واروح اشتغل عمود في اللي بعده، سلسلة نسيب فراغ ونشتغل في اللي بعده عمود، سلسلة بسيب فراغ واشتغل في اللي بعده عمود، سلسلة بسيب فراغ واشتغل في اللي بعده عمود، سلسلة هنسيب العمود الاخير واشتغل هنا فوق السلسلتين عمود سلسلتين عمود في نفس الفراغ كده 1 2 سلسلة كمان عمود، وبكرر سلسلة وبكرر اللي احنا اشتغلناه يا بنات مع بعض زي ما احنا شفنا. اني بسيب العمود الاول هاخد فوقيه سلسلة اللي احنا طبعا اخدناها، بسيب الفراغ بتاعه واروح للي بعده اشتغل عمود سلسلة اسيب تحتها فراغ واشتغل عمود سلسلة اسيب تحتها فراغ واشتغل عمود لغاية ما بوصل لاخر عمود بيكون فوقيه سلسلة، بروح للزاوية اللي فيها سلسلتين اشتغل عمود سلسلتين عمود، وهكذا بكرر بقى السطر بتاعي كله لغاية ما اوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت اخر غرزة عمود واخدت سلسلة وطبعا تحتها الفراغ اللي احنا سبناه في بداية السطر، بقفل بمنزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها. بالشكل ده كده خلاص السطر دوت اللي هو بيكون عندي فيه فراغات المربع دي زي ما احنا شايفينها الشبكة. نبتدي السطر اللي جاي نشتغل اعمدة عادية تماما، مفيش اي مشكلة. مش هشتغل فوق الاعمدة نفسها يا بنات، هشتغل فين؟ هشتغل على السلسلة. اذا حابين تشتغلوا على العمود هتشتغلوا عمود فوق السلسلة عمود عمود على العمود وفوق السلسلة عمود، لكن انا بختصر وبشتغل العمودين على طول فوق السلسلة. هشتغل كده 1 2، ارجع اسيب العمود واشتغل فوق السلسلة عمودين 1 2. هنا هتقابلني بقى الزاوية. تمام؟ بسيب العمود اللي هو عند الزاوية وبشتغل فوق السلسلتين عمودين سلسلتين عمودين 1 2 1 2 سلسلة كمان 2 عمود 1 2. نرجع تاني فوق السلسلة بسيب العمود الأعمدة كلها بتجاهلها يا بنات زي ما احنا شايفين، اروح فوق السلسلة اشتغل عمودين 1 2، بسيب العمود واروح فوق السلسلة اشتغل عمودين 1 2 وهكذا عمودين، نسيب العمود فوق السلسلة عمودين وهكذا نسيب العمود فوق السلسلة عمودين. في النهاية وصلت للزاوية بقفل بشتغل فيها عفوا عمودين سلسلتين عمودين 1 2
سلسلتين كمان مرة في نفس الزاوية، 1 2، وبكرر السطر كله زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة، ان انا فوق كل سلسلة بشتغل عمودين، فوق الاعمدة نفسها ما بشتغلش لغاية ما بوصل لنهاية السطر، وده طبعا داخل الزوايا بشتغل عمودين سلسلتين عمودين. هكمل السطر كله وارجع لكم نكمل السطر الاخير مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده في نهاية السطر بنبتدي نقفل بمنزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها، بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي بيكون السطر الاخير، وهو بس مجرد سطر تكميلي مش اكتر، يعني هو بيكون بغرزة الحشو. بشتغل سلسلة ارتفاعي لغرزة الحشو، وغرزة الحشو بشتغلها ازاي؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بتنزلي للغرزة اللي هتشتغليها، تدخلي تحت حرف الفي، تسحبي الخيط وتخرجي، معاكي حلقتين، اسحبي الخيط واخرجي منهم. فوق كل غرزة بتقابلني بشتغل غرزة حشو واحدة، حشو فوق كل غرزة لغاية ما بوصل الى الزاوية. بشتغل داخل الزاوية 3 غرز او 5 غرز على حسب ما انتوا حابين. تمام، 1 2 3 4 و5، وارجع شدي خيطك كده، لان اول غرزة هتقابليها حرف الفي ليها بيكون داخل الزاوية. نشتغل حشو فوق كل غرزة بتقابلني، وفوق السلسلتين بشتغل 5 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. بكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة، وارجع لكم نبتدي نشوف طريقة التشبيك مع بعض، وهي باستخدام غرزة المنزلقة. شرحناها كتير مع بعض، وليها فيديو خاص بالتشبيك على القناة مع اكتر من 10 فيديوهات تانيين لطرق تشبيك. لكن طبعا بحب ان احنا نشرحها زيادة في التأكيد، والبنات المبتدئات اللي لسه ما شوفيهاش اتمنى طبعا ان هي تكون سهلة عليكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين، بروح لأول غرزة اشتغلتها تحت حرف الفي، بقفل بغرزة منزلقة، ببتدي اسحب الخيط واسحب 10-15 سنتي، وبعد كده ببتدي طريقة التشبيك، بنقص الخيط وبإبرة التنظيف بنضف. طيب طريقة التشبيك ان انا بشتغل بغرزة المنزلقة. بشتغل على ايه؟ على ظهر الشغل، يعني انا بجيب وشين الشغل قصاد بعض زي ما احنا شايفين. هبتدي اجيب الخيط، هلف حلقة على الهواء، بدخل داخل حلقة، اسحب الخيط واخرج منها زي ما احنا شايفين، وابتدي اسحبها من الغرزة اللي في المنتصف عندي من هنا، وباجي كمان الغرزة المنتصف من هنا، وادخل اسحب الخيط واخرج من تحتهم، من تحت الحلقة اللي انا عاملاها عندي على الابرة. هرتفع سلسلة بس تخليني اقدر اشتغل يا بنات بشكل طبيعي، لاني هشتغل بغرزة المنزلقة. هي صحيح ملهاش ارتفاعات، لكن لازم ارتفع سلسلة دي عشان اعرف اتحرك. عندي هنا لكل غرزة حرف في فيها حلقة امامية وحلقة خلفية. لما ببتدي اشبك بدخل في الحلقة الامامية من المربع اللي في وشي الفرونت لوب، واشوف المربع اللي هو خلفي، بسيب الامامية بقى واروح للخلفية الباك لوب، يعني فرونت لوب مع باك لوب، امامية مع خلفية من المربع اللي خلفي، واسحب الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. تاني بكرر حلقة امامية اللي في وشي على طول اهي، وبسيب التانية الخلفية من تحت، وارجع هنا اخد الخلفية، يعني بسيب الامامية واروح للحلقة الخلفية اسحب من تحتها الخيط ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. بكرر، هدخل في الحلقة الامامية الفرونت لوب مع الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقات كلها. على فكرة يا بنات انا بقول امامية وخلفية ده بالنسبة لظهر الشغل وانا شغالة، لان انا لو عكست الشغل للناحية التانية هيكون الوش والظهر حاجة تانية، فاحنا بنتكلم على اساس المكان اللي انا بشتغل فيه. هنا الامامية اللي قدام وشي على طول، تمام. لكن انا بصوا لو عدلت شغلي كده هتبقى دي الامامية ودي الخلفية، صح كده؟ نبتدي امامية في الاتجاه اللي انا بشتغل فيه مع خلفية، الخلفية اللي هي طبعا الامامية بسيبها اهي، بصوا بسيب الامامية دي مش بشتغلش فيها، واروح للخلفية هي اللي بسحبها، واسحب الخيط واخرج من كل الحلقات، الحلقة الأمامية اللي قصادي والحلقة الخلفية اللي وراها، وأسحب الخيط وأخرج من تحتهم، وأمشي لغاية ما بوصل لنهاية الزاوية بتاعتي. وبعد كده بسحب الخيط من الحلقة اللي عندي على الإبرة وببتدي أقص. طبعا أنا ببتدي أشبك بنفس الطريقة دي، بكون حاطة صف كده وصف كده، وأشبك كله بالطول مرة واحدة، الوحدات بتاعتي كلها بالطول مرة واحدة، وأرجع أرجع أشتغل كله بالعرض مرة واحدة. تعالوا نشوف بقى طريقة التشبيك لما بنبتدي خلاص نشبك. بصوا
طريقة بتكون جميلة جدا، نظيفة قوي قوي. طبعا الحلقة اللي احنا كنا سايبينها من هنا ظهرت هنا، والحلقة اللي انا سبتها من المربع التاني بردك ظهرت هنا. والخط اللي في المنتصف بيكون خط رقيق جدا وناعم ونظيف، ما فيهوش اي حاجة خالص. بكده بكون شرحت الوحدة بتاعتنا زي ما احنا شايفين النهاردة. وحدة سيمبل بسيطة جدا رقيقة، فيها صحيح ألوان لكن ما فيهاش تداخل ألوان كتير، يعني هما لونين بتشغليهم في الداخل. وزي ما قلت لك استخدمي كافة الألوان المتاحة عندك من بقايا الخيوط، واعملي المفرش بمجموعة كبيرة جدا من الألوان بالنسبة طبعا للظهر الداخلي. أما قاعدة المفرش أو السطور الأخيرة من المفرش بتكون بلون واحد على حسب ما انت طبعا تحدديه وتختاريه. دي كانت فكرتي النهاردة أو وحدتي النهاردة، أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول أعجبكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا، إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.